حتى تسير الامور بالشكل الصحيح. عبد الرزاق قاسم، اوه بداية رائعة، عراقية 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 عراقية. اي نعم، يبداها منتخبنا. جول للعراق، جول لعبد الرزاق اللي سدد الكرة بظاهر القدم اليمنى. كابتن منتخبنا يسجل بهذه الطريقة الجميلة. شوف، وهذا ما نتمناه. بينما هنا المنتخب الهندي خطيرة. واو، شوف هذا اللي ذكرته وهذا اللي تحدثت عنه. المنتخب الهندي خطير ويعتمد على المرتدات ويعتمد على اخطاء لاعبينه ومدافعينه. اللاعب اللي سجل بالرقم 9. وبعد ذلك النظر لافضل 5 ثواني. وهنا هجوم حذاري حذاري حذاري. شوف عدد اللاعبين. ثاني للمنتخب الهندي. يا اخي عجيبة عجيبة عجيبة. مدافعي منتخبنا بهذه الصورة بهذه الطريقة. ويعني شوف الارتداد السريع للمنتخب الهندي وشوف الثغرات. اعتقد يعني لاعب كان على كل حال على كل حال اللقطة الأولى اعتقد كان متسلل، ولكن تترك هذه الأمور. ولكن لبلان، رائعة من بلان. والكرة العرضية بعد ذلك خطيرة. تعادل. جول جول التعادل. حيدر عبد الكريم الثاني. حيدر عبد الكريم يسجل الثاني. حيدر عبد الكريم يتعادل للعراق يتعادل. وبلند بعد ذلك لسجاد مهدي. والكرة الحرفية الله بعد ممكن الى اليمين. تمرير، هذا عباس فاضل. مرة خطيرة. ثالث. الله، جول علي صادق هذه المرة. ثالث للعراق. اي نعم اي نعم اي نعم، علي صادق هو من يظهر هذه المرة. ثالث للعراق. ضغط عراقي، استحواذ، انتشار افضل لمنتخبنا من خلال الشوط الثاني. بلند، كرة الامامية. رابع. الله، رابع للعراق. جول رابع لمنتخبنا. بلند هذه المرة، بلند هو من يظهر بعد ارسال كرة عرضية، والمدافع بنيران صديقة في مرماه يضع الكرة بكاش الكابتن. شوف الكرة العرضية اللي كانت عن طريق اللاعب بلند، وبكاش في مرماه بنيران صديقة، وبالتالي يضع الكرة بهذه الطريقة. كانت قوية ويخطأ ويسجل في مرماه.